بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بأمشان. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدموا واحد التمرين في الديناميك دي فلويد انكومبريسيبل. دونك تمرين بسيط اللي غادي نتذكروا من خلاله مجموعة ديال العلاقات اللي كنا شفناهم سابقا في تمارين سابقين، وفي كذلك في الملخصات اللي كنا نزلناهم في القناة. دونك بالنسبة للعلاقات اللي كنا شفناهم سابقا، غادي نخلي دائما كما جرت العادة لي ليان في لا ديسكريبسيون، لان في هاد لا فيديو ما درتش دي رابيل على لي غولاسيون، لان لي غولاسيون اللي غادي نحتاجوهم في هاد التمرين هذا كاع الطلبة ولا كاع الناس اللي مهتمين بلا ميكانيك دي فلويد خصهم يكونوا عارفينهم، وخص يكونوا معروفين باركور، لان كنخدموهم دائما في التمارين ديال الميكانيك دي فلويد. دونك ليكزارسيس ديالنا كيتعلق بفيدونج دان ريزيرفوار. غادي نقراو ان شاء الله لي نونسي ديال ليكزارسيس، ومن بعد نشوفوا العناصر ديال الاجابه. On considère la vidange d'un grand réservoir ouvert à l'air libre et contenant de l'eau. La conduite de vidange a un diamètre grand D égale 40 mm et elle est terminée par une tuyère rétrécissement progressif, tel que le diamètre de sortie, soit petit d égale 25 mm, voir la figure. Donc عندي واحد le réservoir وعندي واحد le tuyeur ولا واحد la canalisation اللي من خلاله غادي نديرو الفيدونج ديالنا، وعطينا la hauteur HS 5 متر. دونك عندي هنايا HS وعندي هنايا H. مزيان. En supposant que l'eau comme étant un fluide parfait calculé. Donc, طالبين منا trois questions. La première question كتقولنا le débit de vidange. La deuxième question كتقولنا la pression en E et la pression à l'entrée de la tuyère en B. Donc في هاد الناحية هادي، لأن عندي le point B في هاد le côté. Ou la dernière question كتقولنا la pression en E lorsque la tuyère est bouchée. مزيان. زوج العلاقات اللي هما مهمين بزاف في هذا التمرين هذا هي كاين العلاقه ديال لا غولاسيون دو برنويي، وكاين لا كونسيرفاسيون دو ديبي. دونك غادي نبداو نشوفوا لا كوريكسيون ان شاء الله. الوغ بالنسبه لو ديبي دو فيدونج، دونك غادي نحسبوا لو ديبي دو فيدونج. باش نحسبوا لو ديبي دو فيدونج غادي نحتاجوا لا فيتاس في لو بوين اس، لان عندي لو فيدونج كيفوتنا من هاد الكاناليزاسيون. دونك خصني لا فيتاس في لو بوين اس، لان لو ديبي هو لا فيتاس فوا لا سيرفاس. دونك اون فوا غادي نحسب لا فيتاس في لو بوين اس نقدر نضربها في لا سيرفاس باش نخرج لو ديبي. مزيان. دونك باش نخرجوا لا فيتاس في اس غادي نخدموا بلا غولاسيون دو برنويي. دونك on applique le théorème de Bernoulli entre les points A, point de la surface du liquide, et le point S. Donc عندي le point de la surface du liquide هي هادي، و le point S يعني le point ديال la sortie. Donc la relation de Bernoulli كتقولنا 1 demi rho VA au carré plus rho GZA plus PA égale 1 demi rho VS au carré plus rho GZS plus PS. دونك هذه اخواني اخواتي شفناها في بزاف ديال التمارين، و لا غولاسيون ديال دو برنويي معروفه بزاف وكنخدموا بها تقريبا في كاع لي زيكزارسيس اللي متعلقين بالديناميك دي فلويد انكومبريسيبل. مزيان. الى رجعنا للشكل غادي نشوفوا ان لو بوين ا عندنا على ليكستيريور لير ليبر، وعندنا في لو بوين اس عندنا على ليكستيريور لير ليبر، يعني ان لا بريسيون في لا بريسيون بي ا ايغال لا بريسيون اتموسفيريك، و لا بريسيون بي اس ايغال لا بريسيون اتموسفيريك. مزيان. دونك هذه هي ليغاليتي اللي رانا شايفينها هنا، بي ا ايغال بي اس ايغال لا بريسيون اتموسفيريك. مزيان. يعني انني نقدر نسامبليفي من بي ا من هذه الناحيه، ونقدر نسامبليفي من بي اس من هذه الناحيه. كذلك عندي لا فيتاس في ا ابوبري ايغالا 0 متر بار سكوند، يعني نيغليجابل. دونك الى رجعنا للشكل ديالنا كيفاش غادي نعبروا على هاد لا فيتاس فيزيكمون، غادي ندير كذلك لا كونسيرفاسيون دو ديبي. لا فيتاس في ا في لا سيرفاس اللي عندي
في هذا لو نيفو هذا ايكال لا فيتيس في اس في لا سيرفاس اس. متفقين؟ دونك الى لاحظنا اخواني اخواتي غادي نلاحظوا بانما لا سيرفاس اس صغير بزاف على لا سيرفاس ا. داكوغ؟ دونك الى درت في ا ايكال اس اس على اس ا ديفيزي ou bien pardon fois VS غادي نخرج واحد لا كونتيتي اللي هي نيجليجابل. متفقين؟ دونك الا بغينا نشرحوها بطريقه اخرى ملي كيكون عندنا واحد لو ريزيرفوار دو غرون ديمونسيون ويكون عندنا واحد لو ترو في لا بارتي التحتانيه ديال لو فيدونج ديال لو ريزيرفوار باردون. دونك الا كان عندي واحد لو ترو صغير غادي نلاحظ ان النيفو ديال لو ريزيرفوار ديال يعني النيفو ديال الماء ديالي كيهود بواحد الطريقه اللي هي بطيئه بزاف. دونك داكشي علاش قلنا ان لا فيتيس في لو بوين في لا سيرفاس ديالنا غادي تكون نيجليجابل لان الماء كينزل بواحد الطريقه اللي هي بطيئه لان عندي لو ترو ديالي صغير بزاف والماء ما كيخرجش بطريقه يعني سريعه. داكوغ؟ دونك نتمنى ان الفكره تكون وصلت لكم اخواني اخواتي. داكشي علاش خدينا دونك لا فيتيس في ا نيجليجابل. مزيان. دونك الا نيجليجينا لا فيتيس في ا عندنا بي ا ايكال بي اس غادي يمشيو لنا غادي تبقى لي جي زد ا موان زد اس بلس بي ا ايكال في اس او كاري سور 2. مزيان. دونك زد ا موان زد اس زد ا موان زد اس هو اش اس وبالتالي نقدر نخرج لا فيتيس في اس اللي هي لا غاسين ديال 2 جي اش اس. اش كنعرفوها و لاكسيليراسيون دو بوزونتور راها معروفه كذلك. دونك غادي نخرج لا فيتيس ديالي في اس ايكال 10 متر بار سكوند. دونك اون فوا اخواني اخواتي غادي نخرج لا فيتيس غادي نضربها في لا سيرفاس باش نخرج لو ديبي دو فيدونج. دونك لو ديبي فولوميك دو فيدونج هو كي في ايكال في اس فوا لا سيرفاس اللي هو بي دي او كاري سور 4 غادي نخرج 4.9 لتر بار سكوند. مزيان. دونك هذا فيما يتعلق بلا كيسيون الاولى. لا كيسيون الثانيه طلبوا منا اننا نخرجوا لا بريسيون او بوين او. دونك غادي نبدا كذلك بلا كونسيرفاسيون دو ديبي. دونك دائما قلنا لا كونسيرفاسيون دو ديبي كتقول لنا لو ديبي دونتري ايكال لو ديبي دو سورتي و لو ديبي هو لا سيرفاس فوا لا فيتيس. داكوغ؟ دونك نقدر نخرج لا فيتيس في بي لانني غادي نحتاجها من بعد في لا غولاسيون دو برنوي. مزيان. دونك لا فيتيس في بي ايكال في اس فوا اس اس ديفيزي على اس بي. لا سيرفاس اس اس هو بي بوتيت دي او كاري سور 4 و لا سيرفاس اس بي هو بي دي او كاري غروند دي او كاري سور 4. دونك كنعرف لا فيتيس في اس انطلاقا من لا كيسيون الاولى كنعرف لي ديامتر نقدر نخرج لا فيتيس في بي. دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى لا فيتيس في بي ايكال 3.9 متر بار سكوند. مزيان. دونك ملي خرجت لا فيتيس في بي غادي ندير لا غولاسيون دو برنويي مره اخرى اونتر لو بوين او و لو بوين ا. غادي نشوفوهم في الشكل. دونك عندي لو بوين او هنايا و عندي لو بوين ا هنايا غادي ندير لا غولاسيون دو برنويي اونتر هاد لي دو بوين. مزيان. دونك بنفس الطريقه غادي نخرج la pression PE égale moins rho VE au carré sur 2 plus rho G ZA moins ZE plus PA. Donc PA, c'est la pression atmosphérique. ZA moins ZE, في هذه الحالة هو la hauteur HE. متفقين؟ مزيان. دونك عندي كاع هاد لي بارامتر عندي معروفين. دونك نقدر نخرج لا بريسيون PE اللي هو 1.224 بار. مزيان. كذلك نقدر نخرج لا بريسيون بي بي بنفس الطريقه. غادي ندير كذلك لا غولاسيون دو برنوي. دونك كما قلت اخوان اخواتي في بدايه التمرين ان هذا التمرين كيركز يعني بطريقه
واضحه على لا غولاسيون دو برنويي وعلى لا كونسيرفاسيون دو ديبي. دونك الا درت لا غولاسيون دو برنويي اونتر لو بوين او و لو بوين بي غادي نخرج لا بريسيون بي بي ايكال غو جي زد او موان زد بي بلس بي او. دونك بي او كذلك خرجتها سابقا، نقدر نحسب لا بريسيون بي بي اللي هو 1.424 بار. دونك هذا هو السؤال الثاني. بالنسبه للسؤال الثالث، في لو كا الا كان عندي لا تويور اي بوشي غادي يكون عندي بي او بريم ايكال غو جي اش او بلس بي ا. كلشي عندي معروف، دونك غادي نخرج بي او بريم ايكال 1.3 بار. فوالا. دونك الى هنا غادي نكونوا اخوان اخواتي وصلنا للنهايه ديال التمرين. نتمنى ان التمرين كان مفهوم. الى عجبكم دونك المحتوى ديال القناه، دونك ما تنساوش انكم تشجعونا بلاي لايك، ولا كنتوا اول مره تشاهدوا القناه ديال بي ام شان ديروا سبسكرايب باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. نتلاقاو من بعد في تمرين اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.